مرحبا بكم على قناة بسطة بركة. في الحلقة الأولى رقم 1 تكلمنا عن القوى والقدرات الخارقة لبعض الناس، حيث رأينا أن هناك أناس تعرضوا لحوادث مميتة ولم يصابوا بأي نزيف أو أي أذى، ورأينا أن هناك أناس لديهم مناعة ضد الآلات الحادة كالسيوف والسكاكين والمطقاب، ورأينا كذلك أناس لديهم القدرة على شفاء أناس آخرين بمجرد أن يلمسوا المكان الذي فيه العلة أو فيه المرض، ورأينا كذلك أناس لديهم القدرة على أن يأكلوا الجمر الحار المحترق بدون أن يظهر عليهم أي إحساس بالألم. كذلك رأينا أناس عندما تخترق الآلات الحادة كالسيوف والسكاكين أجسادهم فإنه لا يرى أي قطرة دم ولا أي إحساس بالألم، وهذا أمر نادرا ما يتم رؤيته بالعين المجردة. حيث ذكرنا في آخر الحلقة رقم 1 أننا سوف نتكلم عن سبب هذه القوى والقدرات التي تكون عند بعض الناس دون غيرهم. إذن موضوع حلقة اليوم سبب القدرات الخارقة لبعض الناس. حان الوقت لنكشف عن سبب هذه القوى والقدرات التي تكون عند الناس دون غيرهم، ألا وهو الجن والشياطين. سوف نبرهن بأدلة واضحة بأن الجن والشياطين هم السبب في هذه القوى والقدرات الخارقة لبعض الناس. أصبح الجميع يعلم بأن حقيقة تلبس الجن والشياطين بالأبدان هو أمر واقع، وأن تواجد أناس لديهم القدرة على صرع ومحاربة هذه الجن والشياطين التي تسكن الأبدان وتؤذي الإنسان هو كذلك أمر واقع. ومن يكذب هذه الأقاويل فإن اليوتيوب مثلا مليء بفيديوهات تخص تقريبا جميع القارات وبجميع اللغات وفي جميع البلدان لحالات تم أذيتها من طرف جن والشياطين في أبدانها. وهناك كذلك أفلام هوليودية عالمية تسرد وقائع لأحداث تلبس جن وشياطين بالأبدان كفيلم ليكزورسيزم مثلا، وهو فيلم يحكي قصة فتاة تم أذيتها وتلبسها من طرف جن وشياطين حتى لقيت حتفها. ومن يكذب هذه المعلومات يمكنه البحث عن هذا الفيلم للتأكد منه، حيث أن هناك وثائق ودلائل توضح لأن هذا الفيلم حقيقي وواقعي بكل ما في الكلمة من معنى. في البلدان العربية من يقوم بمحاربة وصرع الجن والشياطين التي تسكن الأبدان وتؤذي الإنسان نسميه براقي. وفي هذه الحلقة سوف نرى بعض اللقطات من فيديوهات لأشخاص يقومون بمحاربة وصرع الجن والشياطين، حيث أنهم قاموا بمعالجة أناس لديهم قوى وقدرات خارقة للعادة. هؤلاء الأشخاص الذين سوف نرى فيديوهاتهم هم أشخاص لديهم قنوات على اليوتيوب ولديهم المئات من الفيديوهات التي توثق لحالات قاموا بعلاجها والتي توثق لمحاربتهم وصراعهم لجن والشياطين قاموا بأذية الإنسان وقاموا بسكن الأبدان. إذن هم أشخاص أصحاب ثقة وأصحاب خبرة. الحالة الأولى ستكون مع الراقي المغربي نعيم ربيع، حيث قام بعلاج سيدة كانت تعاني من مس شيطاني، حيث أنه منذ إصابتها بالمس أصبحت لديها رغبة كبيرة في أكل الجمر الحار المحترق، حيث أنها لم تكن تصب بأي نزيف أو أي أذى. هذا الراقي عندما يقوم بمحاربة الجن والشياطين فإنه يوثق ذلك بفيديوهات لكي يثقف الناس ولكي يفهم الناس ما يحصل بالضبط. وحاولوا من فضلكم أن تركزوا على حركات العينين. ملتهب جمر تأكله. نعم نعم دقيقة كيف؟ نعم جمر جمر ساخن. نعم أكلت الجمر الساخن. أعشق هذا أحب هذا. نعم نعم ها؟ نعم تعشق الجمر الساخن. أعشق الجمر. نعم لماذا؟ نعم لماذا؟ لأنه طعام. ها؟ لأنه ماذا؟ طعامك. كيف طعامك يعني؟ أحب النار أعشق النار. أيوة. نعم وأخذت الجمرة الحارة. ساخنة. نعم نعم أخذت الجمر أخذت الجمر وأكلته ساخنا. وأكلته ساخنا. أنت من أكله؟ أنا من فعلت ذلك. طيب، ولهذا نرى الناس في الجدة يأكلون الجمرة. الجن من يأكله ويكسرون الزجاج ويأكلون الزجاج، والحقيقة أن الجن من يأكله. نعم. طيب، وكيف لا يؤثر في الفم والأمعاء والأحشاء؟ لأننا نسكنها، نحن من نأكل. أنتم من تأكلونه. سبحان الله.
سبحانه جل وعلا. لا إله إلا الله. إذن الجني أو الشيطان الذي كان يسكن البدن هو من اعترف شخصيا بأنه هو من كان يأكل الجمر الحار المحترق، وأن المريض أو المصاب بالمس عندما كانت تأكله فإنها ليست هي من كانت تأكله، ولهذا لا نرى أي نزيف ولا نرى أي إحساس بالألم. الحالة التالية ستكون كذلك مع راقي المغربي نعيم ربيع، وهي لنفس الحالة للسيدة التي تعاني من مس شيطاني، حيث أنه منذ إصابتها بالمس أصبحت لديها رغبة في شرب الماء المغلي الساخن، حيث اعترف الجني الذي كان يسكن البدن بأنه هو من كان يجعل السيدة تحب، وهو من كان يشرب الماء المغلي الساخن. لنرى جميعا. أنها تأخذ إبريق الشاي، نعم تأخذ براد الشاي، ثم تغسل به يديها وهو حار ساخن جدا ولا يحرقها أبدا. كأنه يقول الأمر الذي فيه حرق نجعله بردا وسلاما، والذي به برد نجعله حرقا. هكذا قال هو بلسانه. إنه فعلا أمر عجيب بكل ما في الكلمة من معنى. الحالة التالية ستكون مع راقي المغربي أبو جابر وراقي المغربي نعيم ربيع، حيث يتناقشان مع أشخاص قاموا بعلاجهم. هؤلاء الأشخاص منذ إصابتهم بالمس أصبحت لديهم قوى وقدرات خارقة في التعارك مع الناس، حيث أنهم يمكن أن يتعاركوا مع شخصين أو 3 أو 4 أشخاص من دون أي مشكلة ويتغلبوا عليهم بكل سهولة. لنرى جميعا. العصبية إحنا ما ينفعش إن إحنا نتعصب أصلا. طيب بغيتك ان شاء الله باختصار تشرح للناس شنو كان كيوقع لك بالضبط مع هذا المس. كان كيخلينيش مع العائلة ديالي نكون مزيان ومع بنادم كنتعصب كنتنيرفا. وي جيتي با بيان كون يعني توصل لواحد الدرجه ديال العنف كبيره لدرجه انك تقدر تقتل بنادم، تقدر تضرب بالموس. 5 بنادم نقدر ندابز ب5 ما نخاف من حتى واحد يعني تقدر دابز مع 5 الناس وكثر كاع ما تخاف حتى من شي واحد، ما عندكش مشكل. هادشي ما كانش فيك من قبل. لا بكا ما كانش. هاد القوه هادي ما كنتش كتحس بها يعني حتى المده ديال الاصابه ديالك ديال المس. بصح عيطتي. طيب خير ان شاء الله تعالى. فاسمع وتأمل واعقل وتدبر، وأسأل الله أن يفتح علينا وعليك. لا ننسى أنك كنت في قوة عظيمة ولا زلت، وكنت تصرع. لا أنسى أني كنت معك في حرب عظيمة، كأني أقاوم رجلا كبيرا ضخما فتيا مفتول العضلات، وكان كذلك أحيانا نحن الثلاثة وتقاومنا، وسبحان ربي العظيم. إنه فعلا أمر عجيب ويفسر العديد من الأشياء التي رأيناها في الحلقة الأولى. الحالة التالية ستكون مع الراقي المغربي عبد العالي بالحبيب، حيث قام بعلاج سيدة كانت تعاني من مس، حيث أنها كانت تستطيع أن تتكلم لغة غير مفهومة ولم تقم بتعلمها ولو مرة في حياتها. وكذلك الراقي المغربي نعيم ربيع قام بعلاج سيدة كانت تعاني من مس، حيث أنه منذ صغرها كانت تستطيع أن تتكلم لغات لم تقم بتعلمها ولا يوجد أي فرد من عائلته يتكلم هذه اللغات. وعندما قام بعلاجها اكتشف أن السبب في هذه القدرات واللغات هم الجن والشياطين والمس الذي كان فيها. فلنرى جميعا. شنو بغيتي عندها؟ تقولي مي خيتي كنا سولسون تو خدو سكين تيريسي كو تولو خصو ميكيستا اشتولي كنتا سيميلي خيكي يولو سنتي شنو بغيتي عندها؟ تقولي مي خيتي كيستوندو تقولي خيتي مي كالا سانتيستي خيكي يا سوتري ميسي تولو خدو كوماستي. واخا نتكلم معك دابا باللغه ديالك. كم سنة وأنت فيها؟ لا حول ولا قوة. اسمعوا 53 سنة أعطي هذا البدن، وأنت من كان يتكلم بالفرنسية وهي صغيرة. اسمع، يسكن 53 سنة. كم عمره الآن؟ 54. يعني سكن لما كان عنده عمر عام، صح؟ عمره الآن 54 عام، صح؟ صح. يعني دخلها وعمره عام، قال أنها فيها 53 سنة والآن عمره 54 سنة، وهو من كان يتكلم بالفرنسية وهي لا زالت صغيرة تتكلم بسلاسة وبطلاقة الفرنسية، صح؟
وأنت من يتكلم الآن بالإنجليزية، يعني أنت تجيد الفرنسية والإنجليزية، صح؟ العربية والعبرية. يجيد الفرنسية والإنجليزية والعربية والعبرية. إنه فعلا أمر يصعب فهمه أو تصديقه بكل ما في الكلمة من معنى. الحالة التالية ستكون مع الراقي المغربي نعيم ربيع، حيث قام بشفاء سيدة كانت تعاني من مس، حيث أنه منذ إصابتها بالمس أصبحت لديها قدرة كبيرة في شفاء الناس، حيث أنها كانت تستطيع في أن تكشف أسباب المرض وفي بعض الأحيان شفاء الناس من الأمراض المعضلة. لنرى جميعا. يا رب، ولهذا أنا أوصيكم بالخير، في المكتوب تكونوا من أهل الخير، والخير حتى يكون مقبول لا بد يكون وفق طريق الرسول صلى الله عليه وسلم. مفهوم؟ لهذا أنا كنوصيكم بهذه الأمور، ولا بد أنكم تعلموا ما من واحد يعالج الناس إلا وعنده سر، لا بد يعالج الناس بهذه الطريقة، لأن يجي يسكنوا فيه ويتكلموا على لسانه إلا سر، حتى كانت ربما يعني تخرج من البيت دون إذن الزوج، وقلتم هذا دون إذن زوجها، وتذهب إلى ذاك المكان البعيد. مفهوم؟ حتى ترضوا أهواءكم وأنفسكم وتأخذوا بزاد في إثم، ثم تعاودوا الرجوع وتقول أنها تشفي الناس بالبركة. وما خفي هو الأمر العظيم، لأن محل الشفاء القصد والنية والسرائر التي بين المعالج وربه سبحانه وتعالى. هل هو طائع لله تعالى أم أنه يطيع الشيطان فيما أمره، أم أنه بينه سر بينه وبين الجن والشياطين؟ فلا بد أن تكون السرير والعلنية واضحة وبيضاء ونقية، لأن الله تعالى أمر بهذا سبحانه جل في علاه. وإلا كان والعياذ بالله المعالج وليا من أولياء الشيطان، سواء كان عن قصد أو عن غير قصد، فلا بد من العلم والفهم. هذا يشرح لي عدة أشياء كان من الصعب علي أن أفهمها أو أن أستوعبها بكل ما في الكلمة من معنى. كذلك من المعروف في الدول العربية أن هناك عدة إشاعات فيما يخص الشعراء، حيث أنه قد تجد شاعر قد يأتي لك بأبيات شعرية لغويا قد تعتبر خرافية بكل ما في الكلمة من معنى. والغريب في الأمر أنه قد يأتي لك بالبيت الشعري في اللحظة، بمعنى أنه لا يأخذ وقت للتفكير فيها أو لتركيبها، وهو ما يعد أمر صعب التصديق بكل ما في الكلمة من معنى. لنرى جميعا. وعايز أقول لك على حاجة، في بعض الناس يعني سبحان الله تجدهم شعراء لدرجة فوق الوصف، ويجي يقول لك أبيات شعر تتجنن، تقول له الشعر ده ما يقولوش غير إنسان يعني شاعر فحل زي ما بيقول لك. لا، هذا الإنسان اللي بتبص تلاقيه عنده هبة الشعر أو موهبة الشعر، اعرف إن في جني. ويقول لك سبحان الله أنا كان جدي شاعر وكان مشهور جدا، والجن اللي موجود جواه انتقل ليا وهو اللي بيقول الشعر ده، وده موجود جدا كتير. يعني اللي يعيش يا ما يشوف، على رأي ما بيقولوا في المثل. تجدر الإشارة إلى أن كل هؤلاء الناس الذين رأينا فيديوهاتهم والذين يقومون بعلاج الناس ومحاربة الجن والشياطين الذين يسكنون الأبدان ويؤذون الإنسان، هم يقومون بعلاج الناس بالقرآن الكريم، وهو الذي يعتبر كتاب مقدس لدى المسلمين، حيث أنه عند تلاوة القرآن الجن والشياطين تقوم بالفرار مباشرة. ولكن رأينا في الحلقة السابقة أن هناك أناس يقرؤون ويقولون عبارات من القرآن الكريم ويأكلون الجمر الحار محترق مباشرة. فما معنى هذا؟ هذا فعلا أمر عجيب، وهذا سيكون موضوع الحلقة المقبلة. هكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الحلقة. لا تنسوا بأن تشاركوا الفيديو مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة، وأن تشتركوا في القناة لكي يصلكم كل جديد، وأن تدعمونا بلايك. إلى اللقاء في الحلقة المقبلة.